السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعمل لكم الكوسة البشاميل بطريقة جميلة وإن شاء الله هتعجبكم. أول حاجة على النار هنحط طاسة فيها زيت ونحط عليها اللحمة. ممكن هنا نعملها لحمة أو فراخ أو أي حاجة انت عايزاها. هنقلب اللحمة كده. أهم حاجة النار تكون عالية ما تكونش واطية عشان اللحمة ما تجيبش مية كتير. هي اوريدي هتجيب مية بس علشان ما تجيبش مية كتير يعني. اهو هنقلب اللحمة كويس علشان تاخد اللون. اهو هنا زي ما احنا شايفين جايبة مية فاحنا هنخليها شوية لحد ما تشرب المية بتاعتها. المية هنحط كده توابل اللحمة. انا هنا عاملة شوية توابل، عاملة حبهان مع ورق لوري وكمون وكزبرة وطحناهم في الخلاط كويس. اهو حطيت منهم قد نص معلقة كده. اهو ابتدت خلاص شربت المية بتاعتها، هتبتدي تاخد لون. انا هحط رشة من جوز الطيب، ما نزودش عن رشة صغيرة، يمكن الاستغناء عنها عادي خالص. اكتفي بس بالتوابل اللي انا حطيتها من شوية. اهو هنا شوية فلفل اسود طبعا. كده اخدت اللون اللي انا عايزاه. هنا بقى هجيب معايا 3 بصلات وعليهم قرن فلفل حامي، وعليهم نص قرن فلفل حامي وقرن فلفل بارد. وهنحط معاهم فصين من الثوم صغيرين يعني. برضو هنا الثوم اختياري، لو حد مش عايز يحط ثوم خلاص بلاش نحط ثوم. هنقلب كده الخليط مع بعض. هنجيب حلة كده هنعمل الكوسة. انا قطعتها وجهزتها بس انا هوريكم هنا هتتعمل ازاي. انا بحب اشرشرها بالمقور كده بالراحة. اهو ما بحبش اشيل القشرة كلها، انا بحب اخليها كده زي كده فيها خطوط كده. اهو هعمل لكم واحدة تانية. هشيل الجزء اللي من فوق والجزء اللي من تحت بالسكين كده الاول. أهو. كده عملت التانية. هوريكم بقى ان هي بتتقطع ازاي علشان ما يبقاش سمكها رفيع، لا يبقى وسط كده، ما يبقاش سميك ولا رفيع عشان تستوي معانا. هعملها نصين كده. لو صغيرة خليها حلقة واحدة يعني سلايس واحد كده، لكن لو كبيرة هقسمها نصين علشان ما تبقاش معايا دايبة بعدين. احط قطعة من الزبدة هنا او من السمنة، واحط عليها شوية من الزيت. هنا هجيب 7 فصوص من الثوم. برضو حابة تقللي مش مشكلة، حابة تزودي يكون حلو يعني. أنا بحب الثوم. هنا حطيت 7 فصوص وعليهم قرن فلفل أخضر صغير. هنا الثوم بقى ما نسيبهوش يحمر أو ما يبقاش أبيض، يعني اللي هو بداية اللون الذهبي، يعني بداية اللون الذهبي كده.
تمام كده اللون المطلوب. ما نخليهاش تحمر او يبقى صفرة خالص، لا يبقى بداية ان هو تصفر كده يعني. حط عليها الكوسة بتاعتنا بعد ما غسلتها ونشفتها. اهم حاجة تبقى متصفية كويس. هنا هنقلب الكوسة مع الثوم عشان تاخد من بعضها. ما اقولكوش على الريحة عاملة ازاي، يعني حاجة وهم كده. نحط فلفل اسود. حطيت رشة زعتر بس اختياري يعني براحتك. وبنقلب اللحمة هنا علشان ما تلزقش مننا برضو، نخلي بالنا ان هي على النار. نقلب الكوسة. هنا هنقلبها وهنغطيها علشان تكمل سوا. نقلب كده اللحمة خلاص هنا أوشكت على السوا يعني خلاص. هنقلبها. هي الكوسة بتجيب مية منها فيها، يعني هي بتجيب مية فما نخافش ان هي تلزق. ما نحطلهاش اي اضافة، يعني هو الثوم والكوسة عليها ونقلبها كل فترة والتانية علشان ما تلزقش مننا. بس هي بتجيب مية، يعني هي كده هنصفي منها بالطريقة دي، هنصفي منها المية بتاعتها بحيث ان ما تبقاش فيها مية لما تعملي الصينية بتاعة البشاميل. انا عند السوا مش هتلاقيها ان هي فيها مية، خلاص هتلاقيها نزلت كل المية اللي فيها فمش هتتعبك بعدين. هنا اللحمة خلاص كانت استوت اهي. تمام خالص كده استوت ما شاء الله. اللهم صل على محمد. هنا هنحط حبتين صغيرين من الطماطم. هشيل منها معلقة، يعني هشيل منها كده معلقة ومعلقتين صلصة الطماطم دي. هشيل عصير الطماطم اسفة، وهشيل منه معلقتين. هقول لكم ليه. كده تمام قلبناها في بعضها عشان تستوي ونسيبها تتسبك. ولو تلاحظوا ان انا كل شوية يعني بديها تقليبة كده، اهو ابتدت تدبل معانا. تمام كده. هنا احط التوابل بتاعتي كمون وكزبرة، واكيد محتاجة شوية ملح. فانا هحط لها نص معلقة من الملح. الملح ده زي ما تحبي بقى انت تظبطي الطعم وتظبطي اذا كان مالح ولا لا، فهتشوفيه يعني. حطيت فلفل اسود طبعا، رشة خفيفة كده عشان انا كنت حاطة الاول في اللحمة وكنت حاطة في البصل. اهو الملح. الملح ده على حسب ما انت عايزة بقى. نقلب. خلاص كده هي بداية ان هي خلاص شربت الصوص بتاعها. دي برضو بقلب الكوسة. الريحة فظيعة، ما اقولكوش عاملة ازاي. حط شوية ملح عشان حاسة ان هي ما حطيتلهاش ملح الا في التومة بس. نقلب اللحمة بتاعتنا. تقريبا كده خلاص اللحمة بتاعتنا استوت اهي. هننزلها من على النار. تمام كده استوت خالص وشربت كل السوائل اللي فيها.
تمام كده، وفي نفس الوقت طرية، يعني ما مخليهاش ناشفة خالص. أنا هاعمل صوص البشاميل. نجيب حتة زبدة أو سمنة، وهنحط عليها الزيت، شوية زيت حلوين كده. بس كده السمنة قدحت معايا. أحط عليها 4 معالق من الدقيق وأقلب كويس. خلي بالنا هنا إن احنا نقلب باستمرار علشان الدقيق ما يتلسعش مننا. في الخطوة دي هنقلب كويس اهو. خلي بالنا ان البشاميل ما يتحرقش مننا. هنا هنحط نص كوباية من اللبن. برضو اللبن اختياري زي ما انت حابة، عايزة كوباية، عايزة كوبايتين، عايزة نص كوباية، براحتك. انا حطيت نص كوباية من اللبن، بس حطيت فيها القشطة بتاعة اللبن، يعني اخدت معلقتين كده من القشطة فوق نص كوباية. وحطيت هنا طبق من الشوربة، هتحتاج نص طبق تاني هحطه لها برضو. مرقة اللحمة زي ما احنا بنقول اهو. حط معلقة من الملح، برضو براحتك اختياري، يعني انا الشوربة ما كانتش مالحة فانا حطيت نص معلقة من الملح. نقلب. اهم حاجة الدقيق يستوي كويس الاول قبل ما نحط اللبن. المفروض الدقيق يستوي كويس وما يبقاش فيه ريحة الدقيق، يعني خلاص كده هنعرفه ان هو خلاص استوى، انه مفيش ريحة الدقيق. ونسيبها كده تبقبق كده على النار شوية. وهوريكم الكوسة اهو، خلاص شبه استوت، يعني خلاص شبه، عايزة لها شوية بسيطة كده ويبقى كده تمام. هنا هنحط فلفل اسود، رشة خفيفة كده. هنقلب. هنسيبها تبقبق كده على النار. الصوص جوسي وتحفة، لا هو تقيل ولا هو خفيف، بس هو عايز شوية كده على النار تاني لحد ما يغلي، وبعد كده هنزله من على النار. اهو كده خلاص، انا قصة الفيديو اكيد، فكده خلاص استوى. هنا بقى حطه في صينية بايركس. لو هتحطيه في صينية ألمونيوم أو ستانلس هتدهنيها دهنة سمنة أو زبدة. وهتحطي حتة من صوص البشاميل، وبعد كده هتحطي عليها الكوسة. اهو حطيت حتة الأول، بعد كده أحط شوية من الكوسة. أحط طبقة من الكوسة الأول. ادي أول طبقة كده من الكوسة، هدوسها كويس، نساوي الأطراف. هنا هحط العصاج بتاع اللحمة بتاعي، دي الطبقة اللي في النص. ما اقولكوش الريحة عاملة ازاي، يعني الريحة ولا أروع. بجد الأطفال مش هتحبها خالص، يعني هتاكلها منك، ويعني هتحبها، هتقولك اعملها لنا تاني يا ماما. وجبة صحية ولذيذة اهو. حط الكوسة اللي متبقية احطها من فوق، اوزعها كويس. مهم.
كده هحط الصوص بتاعي. شفتوا عامل ازاي اهو. بيتوزع بسرعة وما بينزلش تحت في يعني في الكوسة. الصوص كده قاعد على الوش، لا هو سميك ولا هو خفيف. لو سميك هيبقى طبقة عازلة كده وشكلها وطعمها مش حلو، ولو خفيف هينزل معاكي تحت في الكوسة هيبقى برضو لا مش هتبقى طبقات يعني. لكن هنا كل طبقة بطبقتها كده، هو ما بينزلش تحت، بيفضل في الوش كده من فوق. هنا بقى المعلقة اللي احنا سبناها بتاعت صلصة الطماطم، اسفة، عصير الطماطم. معلقة على صلصة الطماطم النهاردة اهو. تمام كده، احط شوية زبدة او سمنة على الوش اهو. شوفوا الطبقات عاملة ازاي. وهنا كانت طلعت من الفرن اهو. يعني انا بصراحة ما قدرتش استنى ان انا اصورها بصراحة، من كتر طعمها ما حلو يعني، من كتر ما ريحتها كانت عاملة قلبان في البيت كله اهو. الطبقات كلها تمام كده. يلا ما ننساش نعمل لايك وشير واشتراك، ان شاء الله كده تعجبكم الوصفة.